ياسر العظمة بطلب من تركي آل الشيخ، تمنى انه ينتج جزء جديد من مرايا اللي توقف على طبعا اجزائه تقريبا 15 سنة، وقال انه موسم الرياض متكفل السعودية وموسم الرياض متكفل بانه يتبنى هيك مشروع ويموله للاخر. طبعا اختلفت الاراء بين المتابعين او الناس المحبين لهذا العمل، بين مشكك بانه نجاحه او انه يكون مثل ما كان بالزمن السابق لمرور 15 سنة وتغير الاوضاع في سوريا والسياسات وغيرها من الاوضاع الاقتصادية. الناس كتير شككت بهذا الشيء وقالت مستحيل انه يصير، وناس رحبت في هذا الشيء. وانت او انتو انت او انتو شو رايكم؟ هل انتو بتحبوا يكون في جزء جديد وليش؟ صلوا.